بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بك منك إليك أستغفرك وأتوب إليك، فاغفر وتب علي، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم، وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقولوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام قولا من رب رحيم. قوله الحق وله الملك. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. ألف لام را كاف ها يا عين صاد طاسين حميم عين سين قاف قاف نون. جبرائيل ميكائيل إسرافيل عزرائيل عليهم السلام أبو بكر عمر عثمان علي أبو الحسن الشاذلي رضي الله عنهم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. حكمت على أنفس أعدائي الطاهر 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 حكمت على أنفس أعدائي الطاهر. لا إله إلا الله. باء سلام قولا من رب رحيم. قلقت عقولهم بالقاف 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 قلقت عقولهم بالقاف. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير.
كبير حق فتحت بها الاستمطار من الفتاح العليم محبة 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 يا سلام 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 سلبت بالسين عن نفسي وأهلي ومالي وولدي جميع المضار صوره سلمت بالسين عن نفسي وأهلي ومالي وولدي جميع المضار صوره سلمت بالسين عن نفسي وأهلي ومالي وولدي جميع المضار صوره سلمت بالسين عن نفسي وأهلي ومالي وولدي جميع المضار صوره سلمت بالسين عن نفسي وأهلي ومالي وولدي جميع المضار صوره سلمت بالسين عن نفسي وأهلي ومالي وولدي جميع المضار صوره سلمت بالسين عن نفسي وأهلي ومالي وولدي جميع المضار صوره الحمد لله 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 عين ملأت قلبي عزة ونور محبتي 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 يا سلام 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 الله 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 ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون أسألك حولا من حولك وقوة من قوتك وتأييدا من تأييدك حتى لا أرى غيرك ولا أشهد سواك أسألك حولا من حولك وقوة من قوتك وتأييدا من تأييدك حتى لا أرى غيرك ولا أشهد سواك أسألك حولا من حولك وقوة من قوتك وتأييدا من تأييدك حتى لا أرى غيرك ولا أشهد سواك أسألك حولا من حولك وقوة من قوتك وتأييدا من تأييدك حتى لا أرى غيرك ولا أشهد سواك أسألك حولا من حولك وقوة من قوتك وتأييدا من تأييدك حتى لا أرى غيرك ولا أشهد سواك أسألك حولا من حولك وقوة من قوتك وتأييدا من تأييدك حتى لا أرى غيرك ولا أشهد سواك أسألك حولا من حولك وقوة من قوتك وتأييدا من تأييدك حتى لا أرى غيرك ولا أشهد سواك محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة
ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزرع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما اللهم بحق محمد وجبرائيل وميكائيل وإسرافيل وإسرائيل والروح عليهم الصلاة والسلام بحق أبي بكر الصديق وعمر بن الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وأبو الحسن الشاذلي رضي الله عنهما تقضي حاجاتي وتكفيني مهماتي اللهم يا عظيم عظمتك وقايتي من القوم الظالمين وجمالي على العالمين فعضدني بالملائكة أجمعين واستجبني إنك أنت السميع العليم.